أحب أرحب بكم في قناة اليوتيوب شانل خاصة بي. أنا اسمي دكتور شريف فهمي، أستاذ مساعد أناتومي وعلم الأجنة في كلية طب القصر العيني. إيه الهدف من اليوتيوب شانل؟ إن إحنا ندرس الأناتومي بطريقة بسيطة، إزاي إن إحنا نبسط الأمور، مش إن إحنا نعقدها. الأناتومي بسيط جدا، بيعتمد على وصف لحاجة شايفينها، والوصف ده ممكن يبقى باسلوبي انا. ازاي نتعلم نوصف؟ لان لما نتعلم نوصف هيبقى سهل جدا. في نفس الوقت عايزين ان احنا نتعلم ازاي نحب الاناتومي، لان الماده اللي بحبها بنجح فيها، الماده اللي انا مش بحبها بتبقى صعبه عليا جدا. فالاول نبسط ونحب الماده، هتلاقوا في الاخر النتيجه كويسه ان شاء الله. عشان نعمل ده هنعمل فيديوهات قصيره، والفيديوهات القصيره دي تنتج ويكلي مره في الاسبوع، وان شاء الله يكون ليها مردود حلو بالنسبه لكم، ويكون ليها تاثير حلو وفايده كبيره ليكم ان شاء الله. ربنا معاكم ويوفقكم باذن الله.